ما اصحى. بس بما انه حروح على البحر الحين، راح اكمل معاكم الستبس اللي بعملها قبل ما اروح. رطبت بشرتي، حطيت ميك اب خفيف، مش ميك اب بس حطيت هيك لمسات خفيفه مشان ما يبين وشي تعبان بالبحر. انا راح افرجيكم شو الشغلات اللي باخذها معايا في شنطتي لما اكون رايحه. اول شي باخذ شنطه للبحر، بحط فيها فوطين، واحده لاجلس عليها والتانيه بخليها نظيفه مشان امسح فيها. الحين راح اخذ تروس صغير هيك احط فيه الاغراض اللي راح احتاجها. عندي هون واقي شمس، لازم نتاكد انه ندهن بشرتنا مشان ما نتحرق، خصوصا في دبي كتير حر. عندي واقي شمس تاني، عندي بصراحه كذا نوع وبضل احط مشان ما احترق. هاي واقي الشمس للوش على طول، بس اروح بحط اول شي بالبيت وبعدين بضلني احط هونيك. هاي كمان واقي الشمس بس على سبراي، هذا بيعطي لون كتير حلو. وهيدا السبراي مهم كتير للشعر مشان ما تأثر الحرارة على شعرنا، بيخلي الشعر هيك ناعم وبيرطبه وبيحميه من حرارة الشمس. وما استغنى عن هالسبراي للوش بما انه كتير حار، فدايما بضلني ارشه على وشي. وما بنسى مرطب الشفايف اللي ما بستغني عنه في كل مكان. وأكيد ما بنسى قنينة الماء. وكسناك راح أخذ معي هذا الشيبس الصحي معمول من الكينوا والرايس والذرة، وكذلك هذا المشروب اللي مصنوع خصيصا للناس اللي بتعاني من جفاف الجسم. واكتشفت انه في هيك شعرات طالعة بجسمي، طبعا كل شي بيبين في البحر، فشلته بهاي الجهاز اللي ما بتحسي فيه الألم أبدا. ولا اوتفيت اليوم اخترت هيدا الفستان اللي لونه رائع. انا كتير بتغريني هالفواتح، هالالوان البيبي بينك، بيبي بلو، فبحسها هيك الوان بحر. كذلك اخترت هيدا الهات والنظارات وهاي الساندلز.
وراح أعمل عصير جزر مع برتقال غني جدا بالفيتامينات وفيتامين سي.